السلام عليكم. إزاي تزوّد إنتاجيتك وتنجز أكتر في يومك؟ إحنا طبعًا كلّنا عندنا 24 ساعة في اليوم، بس الفرق الحقيقة ما بين اللي بينجز وبين اللي دايمًا متأخّر، هو إنه إزاي بيقدر يستخدم الوقت ده. تعالَ أقول لك كده على بعض الخطوات البسيطة اللي لو طبّقتها بجد إن شاء الله هتغيّر يومك بالكامل. بس قبل ما نبدأ أستأذنك بس اعمل لايك واشتراك للقناة، لإن ده للأسف مهم جدًا لخوارزميات القناة، وده كمان هيبقى من المحفزات الكبيرة اللي هتخلّينا نكمّل إن شاء الله. بسم الله. علشان تحس كده إن يومك مليء بالإنتاجية والإنجازات، أول حاجة لازم تحدد هدفك كده بوضوح، يعني قبل ما تبدأ يومك كده اسأل نفسك سؤال، اليوم ده إن شاء الله أنا عايز أطلع منه بإيه؟ إيه الحاجة اللي المفروض أعملها في اليوم ده؟ والأفضل طبعًا يا ريت إنك تكون نايم من بالليل وعارف أنت هدفك من اليوم بتاع بكرة ده إيه، لمّا بتصحى كده وتبقى عارف هدفك وهدفك بيبقى واضح، تركيزك بيتوجه في اتجاه واحد. ومش هتضيّع وقتك في كذا حاجة وتتشتت وفي الآخر تلاقي المحصلة صفر، يعني بدل ما تصحى كل يوم وتشوف الكلام على إيه، لأ، اعرف إيه المهام اللي المفروض تتعمل في اليوم ده قبل ما اليوم ده يبدأ. تاني حاجة نظّم وقتك صح، في تقنية كده اخترعوها اسمها Pomodoro جرّبها هتضبط معاك، أنا الحقيقة باحب أستخدمها أوي، وهي إنك تشتغل أو تذاكر أو تعمل المهمة اللي قدّامك لمدة 25 دقيقة بتركيز تام، وبعدها بناخد 5 دقايق راحة، بس ال5 دقايق دول راحة فعليًا، يعني مش هنمسك موبايل، مش هنشوف حاجة أو مش هنتكلم في التليفون، مش هنعمل حاجة تشتتنا، حاجة بس تريّح ذهننا علشان خاطر لمّا يرجع أنشط كإنه لسه بادئ من أول وجديد، فالطريقة دي بتخلّي دايمًا مخّك صاحي ومنتعش بجد، صدّقني كمان هتنجز أكتر من اللي بيقعد 3 ساعات متواصلة من غير ما يفصل في النُص. وتالت حاجة وأهم حاجة اللي هتساعدك أصلًا إنك تنجز أكتر، هي إنك تقلل المشتتات، الموبايل طبعًا من إشعارات وسوشيال ميديا وreels وغيره، كل دي حاجات للأسف بتسرق وقتك وبتشتتك وأنت مش واخد بالك، اقفل اللي ما لوش لازمة وخلّيك دايمًا مع الحاجة اللي بتقرّبك من تحقيق هدفك، كل scroll على الفاضي بيساوي دقيقة مهمة في حياتك بتضيع. رابع حاجة برضه ركّز على المهم الأول، علشان تنجز وتحس إن يومك فيه إنجاز عظيم، دايمًا ابدأ يومك ب3 مهمات أساسيين أو مهمين لازم تخلّصهم، بس كده. لمّا تخلّص ال3 مهمات الأساسيين دول، هتحس إنك أنجزت، وساعتها هيبقى عندك طاقة إنك تكمّل باقي اليوم بحماس، وتكمّل باقي اليوم بسهولة. خامس حاجة إنك تاخد راحة، أيوه، الراحة دي جزء من الإنتاجية مش ضدها، حقيقي. لازم الراحة علشان دايمًا ما تحسّش إنك مستهلك طول الوقت، يعني لو في حاجة يومية بتعملها حتى لو بتحبها، لازم يبقى ليها قدر ووقت معيّن عشان خاطر ما تحسّش إن ذهنك مستهلك وتوصل لدرجة الاحتراق، بحيث بعد ما تاخد فترة الراحة دي، ذهنك بيفضل حاضر معاك في باقي يومك، وكإنك كده بالضبط عامل مخزون لكل حاجة ومحافظ عليه. سادس حاجة ودي من الحاجات بصراحة المهمة جدًا وللأسف أغلبنا يفتقر ليها، وهي إننا ما بنعرفش نقول كلمة لأ، اتعلم تقول لأ، مش كل حاجة تتعرض عليك لازم توافق عليها من باب الإحراج، حقيقي في مجاملات وحاجات بتاخد منك وقتك غصب عنك، وبتاخد من مجهودك، مع إنك لو قُلت لأ ما هيبقاش في أي ضرر، وما فيهاش أي إحراج، لإنك بتقول لأ علشان أنت وراك حاجة تانية مهمة خاصة بيك، فعلى الأقل لو في حاجة مهمة بنعملها، نقدر نقول للحاجة اللي اتعرضت علينا دي لأ، وممكن تتأجل لوقت تاني تكون أنت فاضي فيه، وده خلّي بالك من غير إحراج، واللي قدّامك هتكبر في نظره جدًا، مش هيزعل ولا حاجة. صدّقني وقتك أغلى من أي مجاملات صراحة. حاجة تانية برضه تقدر تستخدم التكنولوجيا لحسابك زي ما أنا باعمل كده. في تطبيقات كده بتسهّل على الواحد حياته في تدوين مهماته اليومية أو الأسبوعية أو الشهرية. التطبيقات دي لو أنت ما تعرفش عنها، اسأل مثلًا على تطبيق notion أو trello أو مثلًا تطبيق مجاني زي google tasks. التطبيقات دي بتنظّم لك يومك بجد، وبتخلّيك متابع يومك ماشي إزاي وإيه اللي خلص وإيه اللي لسه. ولو ما لكش في التطبيقات دي أوي، ورقة وقلم، والطريقة دي يعتبر أنا بافضّلها جدًا، الورقة والقلم. وأخيرًا لازم تهتم بنفسك وصحتك، كُل كويس ونام كويس ونظّم وقتك في الحاجات اللي المفروض عليك، علشان خاطر ما تلقاش نفسك مستهلك وطاقتك دايمًا خلصانة أول بأول. جسمك وعقلك هو المكنة اللي بتنتج، فطبعًا لو المكنة دي تعبت الإنتاج بتاعها طبعًا هيقل مهما كنت شاطر. خلاصة الكلام، الإنتاجية مش هي إنك تفضل شغال طول الوقت 24 ساعة، لكنها إنك تشتغل بتركيز وذكاء، إنك تعرف تنظّم وقتك وتعرف تقول كفاية. حاول تبدأ كده تحط لنفسك هدف بسيط يومي، إن شاء الله حتى تبدأ بالحاجات الأساسية في حياتنا زي الورد القرآني والأذكار والحاجات اللي هي أساسية أصلًا في حياتنا، ودرّب نفسك عليهم، وكل ما تخلّص مهمة منهم في اليوم
اعمل قدّامها علامة صح، صدّقني الموضوع ده كل يوم هتلقى نَفْسك بتتحسّن جدًا، وهتدرّب نَفْسك على الإنتاجية وإنّك تكون شخص مُنجز. ابدأ النهارده بخطوة صغيّرة، وكل يوم إن شاء الله هتلاقي نَفْسك بتحسّن أكتر وأكتر. في النهاية أتمنى أكون عرفت أوصّل لك الفكرة، وباشكرك إنّك وصلت لحد هنا، واستأذنك ما تنساش تعمل لايك واشتراك للقناة عشان ده مهم جدًا، وأشوفك في فيديو جديد إن شاء الله. السلام عليكم.